السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه يا حبايبي؟ وحشتوني جدًا، جدًا. النهارده بقى جِبت لكم الوصفة الجميلة الحلوة دي، طبعًا ده بسكوت ما بياخدش وقت خالص، جميل بالكاكاو الفانيليا، حاجة كده ما حصلتش، مرمّلة وجميلة وشايفين الوش بتاعها والضهر، ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حاجة كده جميلة تستاهل بُقكم دايبة دوّبان كده. مقدّمينها بقى مع كوباية شاي بحليب كده، تقومي الصبح تفطري بيها لولادِك، ليكِ، لأي حد عندِك في البيت، تفطري بيها وجبة جميلة سهلة للفطار. شايفين حبايبي شكلها، يالّا بقى نسمّي الله ونصلّي على سيدنا محمد ونقول المقادير معاكم. معانا كده نُص كوباية من الزبدة، بتبقى بحرارة الغرفة، أنا باسيبها كده في البولة عشان أضربها، وطبعًا أنا ما عملتش المرّة دي بالمضرب الكهربائي، أنا هاعمل لكم بالمضرب اليدوي عشان تعرفوا، المرّة اللي فاتت أنا كنت عملت بالمضرب الكهربائي، فأنا هاعملها لِك بالمضرب اليدوي النهارده لسِت البيت عشان تعملها في أي وقت بأقل حاجة. معانا هنا خلاص حطينا الزبدة، وطبعًا معانا كوباية إلا ربع من السكر اللي هو المطحون، ونخلينها طبعًا كويس جدًا. عشان ما تعملش معايا أي تكتلات مع البسكوتة وتبقى حلوة. شايفين حبايبي بدأنا، هافضل كده أعمل بالمضرب لحد ما لونها يفتح معايا ويبقى فاتح خالص مش أصفر الصفر ده، هيبقى لونه مبيض. شايفين شكلها؟ أفضل أضرب فيها كده بالشكل. خلاص كده لونها فتح معايا، بدأت أنزل عليها ببيضة، بيضة بحرارة الغرفة برضه، معايا كيس من الفانيليا حطيته مع البيضة قبل ما أضرب. هابدأ بقى أرُبّها تاني وأضربها تاني في المكونات بتاعتها، كل دي اللي هي المكونات بتاعتي اللي هي الزبدة والسكر والبيضة والفانيليا، أفضل أضربها لحد ما تبقى برضه لونها هيبدأ برضه يفتح معايا خالص، وتبدأ تبقى إيه متجانسة خالص وما فيهاش أي إيه تكتلات، بالشكل ده. خلاص كده أبدأ أنزل بالدقيق، معايا كوباية ونُص من الدقيق بالمعيار دوًّا، بدأت أنزل تدريجيًا وأقلّب الدقيق مع السمن مع البيض مع السكر بتاعي اللي إحنا عملناه الخليط. وأبدأ أقلِّب خالص أضرب، طبعًا المكونات لسه سايلة معايا، أبدأ أنزل بباقية الدقيق، طبعًا هاحط baking powder فيه، نُص معلقة بسيط خالص مش هاكتّر، نُص معلقة baking powder بس، أهي يا حبايبي شايفين، طبعًا لسه ما نزلتش بباقية مكونات الدقيق، أهو هانزل نُص بسيطة خالص يعني من المعلقة الصغيرة بتاعة الشاي، وأبدأ أقلّبها بباقية الدقيق وأنزل لإن أنا كنت نسيت أحطه، أنا طبعًا ممكن ما تحطّيش baking powder عادي، بس أنا باحطها كده برضه زيادة إيه تحسين في العجينة بتاعتي، بدأت أقلّب، أقلّب، أقلّب خلاص، لحد ما يتجانس معايا كل المكون، كل الخليط، وياخد قوام معيّن، طبعًا أنا بابقى لسه سايباها سايلة شوية، لإن هاشيل معلقتين من الدقيق اللي هو جزء الفانيليا، والمكون ونُص العجينة هاخلط عليها معلقة كاكاو كبيرة مليانة، خرامية، بدأت كده خلاص باخلط العجين بتاعتي لحد ما تتماسك معايا، وطبعًا هتبقى لينة معايا لسه. هابدأ أقسم العجينة، بدأت إن برضه بقية الدقيق بتاعي نزلت بيه، طبعًا أنا شايلة معلقتين على جنب، دول هاحطهم مع الفانيليا، بُصّي لسه ملزقة في إيدي إزاي، كل ده لسه طبعًا المهم إن أنا هاقسم العجينة في المرحلة دي، جزء اللي هو هاجي أزوّد عليه الدقيق، وجزء هازوّد عليه الكاكاو المعلقة الكبيرة، والجزء التاني عليه معلقتين الدقيق. بدأت قسمت عجينتي، ده النُص، والنُص التاني هازوّد عليه معلقة الكاكاو. نزلت بمعلقة الكاكاو وأقلِّب، طبعًا أنا بدأت أقلِّب بإيدي لإن المعلقة برضه مش مالكة بيها أوي، بدأت قلِّبت كده المكون البني بتاعي اللي هو هيبقى الجزء البني، بقت شكلها بالشكل ده،
والتانية هازوّد عليها بقى الدقيق وأبدأ أخلط المكونات، ما باعجنش عجن، أنا باخلط مكوناتي بس، لحد ما تتماسك معايا وتبقى عجينة متجانسة ومتماسكة وناعمة في نفس الوقت وطرية وسهل تشكيلها. شايفين؟ مسكت في إيدي وبقت بالشكل ده وما لزقتش، بقت بالقوام والشكل الجميل ده وملسة وناعمة جدًا. بدأت أسيبها دي على جنب كده لحد ما أشكل بدأت كده خلاص عجنتها، هي لسه كانت محتاجة يعني بقية الدقيق المعلقتين حطيتهم كلهم وسِبتها بقى على جنب. أهو حطيت عليهم الباقي، بقية المعلقتين، كل ده بقية المعلقتين ما زوّدتش حاجة تانية، أنتِ بتبقي سايبة المعلقتين دُولًا بتزوّدي بيهم، خلاص كده ما لزقتش، ما بقتش تلزق، شايفين شكلها؟ أنا أستنى لحد ما تبقى بالقوام ده ومش ملزقة في إيدي خالص، أبدأ أشكلها بقى كور صغيرة، حجمها زي الزيتونة كده، زيتونة صغيرة. أهي خلاص كده، كده خلاص خلّصت اللي هي عجينة الفانيليا بتاعتي. سهل تشكيلها جدًا دلوقتي، نعملها اللي هي الأحجام الصغنونة. شايفين ما بتلزقش في الإيد وناعمة وجميلة. هابدأ بقى أشكِّل معاكم اللي هي الكور الصغننة، طبعًا مجهزة طبق أو صينية هاجهز فيها لحد ما بقى أحط في الصينية بتاعتي بعد التشكيل. شايفين شكلها وقوامها ونعومتها. أبدأ بقى أشكِّل، كل واحدة هاعملها ب3 كور بني و3 كور أصفر، ممكن تعملي 4 عادي، ممكن تعملي 2 و2 عادي برضه، وهيطلع معاكِ شكل حلو. ممكن تشكِّلي شكل تاني خالص مش شرط الشكل ده، أو سادة أو بني لوحده وأصفر لوحده حسب ما أنتِ عايزة. بس ده إحنا بنعمله نفس نظام البسكريم كده عشان الأطفال يحبوا ياكلوه، بدل ما بنشتري البسكريم لأولادنا من برّه نعمله بإيدنا وبطريقة نضيفة وسهلة. شايفين يا حبايبي التشكيل بتاعي؟ ولونه خالص عشان عايزة بدأت أشكِّل البني بتاعي نفس الكور برضه، كده شكِّلت الأبيض والبني كله. أبدأ بقى أعمل معايا الشكل اللي أنا عايزاه بتاع البسكوتة أو البسكريم بتاعي، وأبدأ طبعًا معايا صينية هنا مدهونة يعني ممكن ندهنها زيت خفيف خالص أو ممكن ما تدهنيهاش، هو أصلًا المكون فيه زيت، بس أنا بادهنها دهنة خفيفة ما تكونش باينة خالص، يعني نقطة بسيطة وبادهنها في الصينية كلها. بدأت كده باشكِّل بقى البسكريم بتاعي، شايفين الشكل؟ ممكن يطلع معاكِ حلزوني، ممكن يطلع معاكِ زي مثلثات، حسب ما أنتِ بتشكِّلي بيطلع معاكِ الشكل زي ما أنتِ شايفة. شايفين شكل البسكوتاية؟ ده طبعًا بارقّقها شوية باحاول أبطّطها عشان تطلع معايا تستوي بسرعة وما تاخدش وقت، وفي نفس الوقت تبقى سمك واحد عشان السوا بتاعها يبقى واحد واللون بتاعها تبقى موحّدة. بدأت عملت برضه أهو، هادوس عليها دوسة بسيطة كده بطّطتها، أنا عايزاها الشكل ده مش عايزاها الشكل اللي هو الهرمي. شايفين شكل البسكوتة هتبقى سهلة كده وتدوب في الشاي كده أمّا ناكلها أو نسقّيها في الشاي أو كده تبقى سهلة. في ناس بتسيبها بالشكل ده أو بتحطها طبقات، بس الشكل ده أحلى شكل، وده طبعًا زي ما أنتم فاهمين عشان الأطفال يبقى محبب عند الأطفال. شايفين حبايبي شكلها؟
طبعًا أنا باضبطها عشان تبقى إيه مش تبقى متجانسة مع بعضها. أنتِ ممكن تعمليها شكل وردات، ممكن تعمليها أشكال كتير جدًا. بدأت شكِّلت كل الصينية بتاعتي، أبدأ على الفرن طبعًا مشغّلاه بقى له ربع ساعة على درجة حرارة 180، يا دوبك بادخّلها الفرن، بتاخد حوالي من 12 دقيقة ممكن حسب الفرن وحسب سمكها تاخد لها ربع ساعة. لو حسيت إن هي برضه يعني احمرِت من تحت شوية ولسه فوق مش واخد لون أوي، بابدأ أشغّل الشواية دقيقة واحدة، أو أسيبها في الفرن سخن بتبقى معايا خلاص بقت كويسة، وأبدأ بعد ما تبرد باشيلها من الصينية. شايفين شكلها، ضهرها جميل ووشها أجمل، حاجة كده بتدوب دوبان في البُق وحاجة يعني تستاهل بُقُّكم بصراحة. ما شاء الله جرّبوه، ولو جرّبتوه بقى يعني مش عايزة أقول لكم ت تعملوا لي اشتراك وshare. شايفين حبايبي شكلها؟ مع كوباية شاي بحليب كده حاجة يعني ما شاء الله. لو برضه في الفطار جميلة يعني يوم كده إجازة وأنتِ عايزة تاكلي حاجة غير الفطار التقليدي، جميلة جدًا، جدًا. حاجة هتفرّح ولادِك، وحاجة هتملى الخير بركة، وهتملى البيت بركة وخير، وهتشغّلي فرنِك وهتدفّي البيت بصراحة. جميلة، جميلة، جميلة ما شاء الله. ما تنسونيش حبايبي بقى في الاشتراك في القناة، وفعّلوا زر الجرس. أشوفكم على خير في الفيديو الجاي إن شاء الله، ما تنسوش تعملوا لايك.